لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك الحق المبين. لا إله إلا هو الملك الحق الكريم. لا إله إلا هو الملك الحق العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا إله إلا هو الملك الحق المبين لا إله إلا هو الملك الحق الكريم لا إله إلا هو الملك الحق العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا هو الملك الحق المبين لا إله إلا هو الملك الحق الكريم لا إله إلا هو الملك الحق العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم